على سلامتكم. اليوم غادي نطيبوا الدولمه الصيفية ولا الدولمه estivale، هكذا بغيت نسميها parce que مكوناتها ولا façon اللي نطيبها بها صيفية 100%. نجيب الخضرة تاعي ونقيها ونبدا نفرغ فيها، وهنا كما راه قدامكم استعملت الفلفله، الدنجال، القرعة، استعملت تاني البطاطا، الطوماطيس والبصل. وهذه الخضرة كاع كما درت غادي نخويها باش من بعد نعمروها ب la farce. وهنا وباش نحفر الخضرة راني استعملت في la cuillère parisienne والحفاره نتاع الخضرة. هاد les ustensiles ملاح كي يكون عندكم في كوزينتكم، راهم متوفرين في السواق وبسومه رخيصة. والقلب نتاع الخضرة bien sûr ما تقيسوش، دبلو في شوية زيت وفقسوا عليه زوج بيضات، يجي بنين بالبزاف. نفوتو درك la farce، نحط في مقلة شوية زيت وندبل فيه مع رشه ملح، حبه بصل، وما ننساوش les restes تاع البصله اللي حفرناها. نزيد عليها الكفتة ونتبل بالملح والفلفل الكحل، نربي عليها الثوم ونقليها حتى تطيب مليح وتتحمر. ومع التالي نرش عليها رشه نتاع معدنوس. وهنا راه عندي bol نتاع الروز طيب برك في الماء والملح، نزيدها على ديك الكفتة ونخلط كل شيء مع بعضه ونحطوه à part يبرد. ومن بعد ما تبرد la farce نلمها بزوج حبات بيض هكذا ما تخرجليش من الخضرة وتتزربع. هنا الدولمه تاعنا غادي تتعمر بحشو طايب وماشي خضر كيما الدولمه تاع مداري، donc كي تكونوا تعمروها غير دكسوها مليح وما تخافوش، ما كان تخلوا ال vide في حبه الخضرة parce que حاجة ما غادي تنتفخ ولا يزيد ال volume تاعها. الروز اللي دائما نديروا له حسابه وراه طايب هنايا. نكمل كاع la quantité تاع الخضرة اللي عندي ومن بعد نفوتها في الزيت تضرب فيها bronzage شباب. هنايا كي تحمروا الدولمه تاعكم غادي تحسوا بالفرق في البنه تاعها بينها وبين اللي طيبة direct. والتحميره اللي داتها الخضرة هنا ما كانتش كافيه باش تطيب معنا، لازم نكملوا لها طيابها من بعد. نقشر الفلفله باش ما ديرونجيناش من بعد، ونفوتوا la sauce اللي غادي تكمل فيها الدولمه طيابها وتتجمر. نطحن حبيبه الطوماطيس ونجيب plat ونحطها فيه، نتبل هذيك la sauce بالثوم الفلفل الكحل ونفتت فيها مكعب جومبو مرق دجاج اللي راح يمد la sauce نتاعكم بنه هايلة. وهنا ما نزيدش الملح bien sûr parce que مكعب جومبو كان كافي. نسم بورقه رند ونحط الخضرة في la sauce، نغطيها باش تدخل الكوشة وتكمل طيابها تماك وتتجمر. غادي تدي معكم maximum 20 دقيقة. نتوما المهم افقدوا الطياب surtout نتاع البطاطا. وها راهي الدولمه الصيفية نتاعنا واجدة مجمره وبنينه، زدت لها غير رشه معدنوس باش تختم الزين. À la prochaine.